هنا حبس وتما حبس. الله يا ابني. السرطان. ديال المصارى. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في واحد الفيديو اللي عامل ضجه هاد الايامات في طنجه، اللي ديك السيد مسكين خي احمد داق جميع البيبان والو، طلب كاع الناس والو، طلب كاع الشركات والو، الخدمة هاد البلاد والو. عرفتي اخوتي واحد النقطة، باش يكون الوالد ديالك او الام ديالك مراتين في الدار والمرض خطير ودقيتي جميع البيبان جبرتيهم مشدودين، طلبتي كاع الناس والو، راه ماشي تدخل اخوتي البنكه، راه الحبس. شتي نزلوا لك الفلوس في وسط الحبس، راه تقدر تفرح الشباك وتدخل هاد الفلوس هادو. وهاد السيد الاخوان شكون اللي يقدر يحس بهاد السيد هذا من غير اللي مجرب؟ انا خوتي ديال اللي مجرب هادشي هذا، انا مات لي الوالد في عمري 5 سنين، يعني كون كان فيه المرض وقبري ربح، ولا كنت انا كبير في هاد السن هذا راه نقدر نحاول ونخدم ونجري ونجاري ونسلف ونطلب الناس يد المساعدة ويعاونوني الناس، او ندبر فلوس ونقدر نداوي الاب ديالي وما يتوفاش. هاد السيد هذا الاخوان راه كانوا الوالدين ديالي اخوتي ما في حالهم شي ناس ضعفاء، يعني pour الوالدة مجهوده ما تجمع، شحال تجمع الطبيب شي 2 الملايين ديال الدواء ما كاين والو. ديو السيد في الاخر مرة قال الوالد دي السيد يرتاح في الدار، يعني هادشي هذا ما منوش. فهمتوني؟ الا كنت انا هاد السن هذا ومرض لي الوالد راه نقدر انا نقول شكون نعمل الجهد ديالي. الله يسمح لنا من الوالدين اخوتي ديالي وقولوا امين. راه الانسان راه صعيب تحكم على السيد. انا من النظرة الاولى صراحة كما شفتوا كما صردوا لي الفيديو، انا عندي القناة في اليوتيوب، صردوا لي شي ناس قالوا لي واحد السيد راه سرق البنكه وطاطا تهضر عليه. كما شفت انا السيد ما نكذبش عليكم اخوتي والله ما عملت الفيديو. علاش ما لوحتش الفيديو؟ علاش؟ لان ديك السيد من اللباس اللي لابس من الحركات ديالو راه ما بيناش فيه شفار، فهمتوني؟ غير الصفحات المغرب ديالنا الله يهديهم كيحكموا على الغيب، هادو هما اللي كنسميهم انا الناس كيحكموا على الغيب. علاش؟ لان صعيب تطلع على الغيب. ها في الاخر لحظة هما قالوا شفار وكلشي كاتب عليه شفار، اكبر شفار في المغرب، وفي الاخر مسكين طلع شوف كيتقاسم من اجل الوالد ديالو. علاش؟ لان داق جميع البيبان وتشد، سماوه شفار. عاد ناضوا السيد وراه نتعاونوا معاه. علاش ما تبقشوش في الاول على الوالدين ديالو كيفاش عاملين والحالة ديالو حشومه كاع هادشي وقع في البلاد ديالنا قسما بالله. المهم اخوتي ديالي نطلبوا الله يشوف من حال ديك السيد. انا صراحة بقى فيا والله العظيم اخوتي، نطلبوا الله يداوى ونطلبوا الله ديك الدري مسكين راه هو مشكلة، واخا يسمحوا له راه عيضرب شي بركة، ولكن نطلبوا الله يخفوا عليه لان هو عمل واحد الغلطة، ولكن ديك الغلطة اللي عمل مسكين راه ماشي تخاطرو. يعني اي واحد تسحق في الموقف ديك خانه راه تقدر تعمل هاد القضية دي. علاش؟ لان ما عندك حتى شي طريق اخر. والسيد شتي الاب ديالو مسكين والام الله يسمح لنا من الوالدين اخوتي، راه هما اللي كيمشيو وهما اللي مساكن كيهزوا الهم ديالنا كامل. اقسم بالله اخوتي ديالي ما كاينش اللي شوف امشي في معجب، كنتي في حركتي او لا مشيتي تخدم عايش جوال، راه ما كاينش اللي يسقسي فيك من غير الوالدين ديالك. راه عندك خوتك اولا حتى واحد ما يعقل عليك من غير الوالدين ديالك. شو مسكينه يماك كتبكي بالدم. علاش؟ لانه مساكن هايده. شوف راجل مطيح وهي ما خدامه ما شي حاجة وعايشين واحد الظروف ماشي تنسمى يعني مكرفسه كما كنقول هايداك. وحمد الله كيقول لك علاش شفتي الاب ديالو في التصريح قال لك علاش ما يجيش يقولها لي انا ما قال لي حتى شي حاجة. يعني هادشي كامل عملو للاب ديالو وكان مسكين غيعمل له مفاجاة. شوف شنو غيقول، قال لهم اخوتي انا كنت غنعطي الفلوس للوالد ديالي باش يداو، كنت غنقدم راسي للمخزن. شوف الرجله كيفاش عامل، هذه هي الرجله اخوتي. الا كان شي واحد كيمشي يتعرض مع عباد الله، هذا خلى شوف قصد قال لك الا بغى السعايه يا خور يقصد الديوان الكبار. هذا خلى الناس اللي الشعب اللي ماشي مثلا النساء في المعمار يمشيو في الصباح يتعرضوا لهم يديو لهم التليفونات ديالهم باش يبيعوهم ويعطيوهم الوالدين ديالهم، هذاك الشيء حرام. هذا قصد الدار الكبيرة فهمتيني. يا مسكين ما كتبلوش الله. ونطلبوا الله المحسنين يعملوا يد الله مع هذا السيد هذا ويداويوه والله يطلق صراحة ديك ولدو مسكين. صراحة بقى فيا بزاف والله العظيم اخوتي. ما حنايا واخا دوزنا ظروف ماشي تنسمى يعني كما كنقولوا مقوده وصعيبه، كنبغيو الخير للناس، كنبغيو الخير للناس، ما كنبغيوش شي واحد نشوفوه مريض ما كرهناش نعاونوه فهمتوني. وان شاء الله قريبا نعمل لكم واحد الفيديو مع واحد المتشرد كنت déjà عملت معاه الفيديو في بلايا، يعني جبرتو مسكين ماشي حافيا، دبرت على شي بركة. دابا ديك عييت ما مشينا عنده، دبرت له شي حويجات وشي بركة يعني شي سبردينات وكذا، بوغي عييت ما كنرولي عليه تما في بلايا والو. ما جبرتوش. ودابا ان شاء الله بحول الله ديك النهار تلاقيتو في المحطه، ولكن ما كانش عندي ديك الشيء موفر تما، اي بالصدفة صدرته وعطاني العنوان بالضبط، ما عنده لا تليفون لا والو. ان شاء الله بحول الله نرجع ونعمل الخير فيه، يعني نحسن به الصراحه. يا بنادم pauvre، شوف المرض ما كاين اللي عقل، شي لا مرضتي هنايا، شي لا وما عندك حتى واحد، ما عندكش الفلوس، لا والله تبقى مسيف في الزنقه، ما كاين اللي عقل عليك اخوتي، اقسم بالله. حيت هذا المغرب هيدا عام، فهمتوني؟ الله يهدي هاد الناس، الله يهدي هاد الناس، راه بلاد الناس راه زايدة القدام، حنا راجعين للور، الله يهديهم. اقسم بالله اخوتي الا كتعرف بقى فيك الحال، تشوف شي حاجة تضرك، اي والله الله يقلل العصر. الانسان ما يتسرعش، فهمتي؟ دائما تشوف وتسمع وتتاكد من الموضوع عاد حكم على السيد. واحد النقطة اخرى الاخوان عن نهضر فيها، هي ديك الصفحات اخوتي ديال اللي كيمشي من عند هاد السيد من الدار. الاخوان الله يهديكم، راه السيد خصو يتعالج، السيد خصو في اقرب وقت قبل ما يفوت الفوت، قبل ما يفوت فيه مسكين ديك المرض، السيد راه خصو يتعالج عباد الله. ماشي كتمشيو تصوروا مع الناس، تمشيو كات كاتات والطوموبيلات على الواعرين تصوروا معاهم وتطلعوا les vues وتطلعوا likes abonnés من ظهر السيد. وراه السيد عباد الله خصو يداوى، واش كتفهموا؟ واش عندكم الدماغ اللي يفهم؟ والسيد خصو يداوى عباد الله. اش غيعمل؟ اش كتقول دابا؟ كيجيو عنده الدعم، السلام عليكم، المهم جبرتوني في الدار السيد طاطا، شنو كيقولوا له؟ كيقولوا له شني كتقول على القضية اللي عمل ولدك؟ شني شي بعد منه ما كيمركوش، كيقول له شني تقول على القضية اللي سرق البنك اللي سرق ولدك؟ واش هذه هضره عباد الله كيقولوها الناس؟ والسيد مسكين مريض، عرفتي؟ راه دابا زادوا عقدوه ومرضوا ديك السيد. السيد عباد الله خصو يداوى، السيد خصكم تهزوا تعيطوا l'ambulance وتهزوا السيد وتمشيو تداويوه، ماشي كتجيو تمرطوا في الدماغ ديالو وتداووا في راسو. عندك ما تعاون مشي عنده، ما عندك ما تعاون خلي السيد في الثقة، والسيد اللي فيه يكفي عباد الله. ديك الصفحات دابا وساعة ما جينا، حيت اصلا صحافة المغرب copier coller وساعه كاين شي صحافة اللي زعما تجيب الجديد ولا عينو معايا على شي حاجه، فلان وقع له، انا نمشيو عنده، جاو ما خليتو صاحبي حتى شي حاجه، عود اللي تسروا القضية وهذه لا وريو الناس ما يعملوا، زيدوا بارطاجيو باش العالم يشوفنا، باش يعرف المغاربة شفاره. شو ما صاحبي هادشي اللي كتعملوا، شوف شي واحد مسكين اللي ضعيف عاونو، لان حنا ولاد الشعب هما اللي نقدروا نتعاونوا مع بعضنا، نبقاو مربعين يدنا وكنشوفوا بعضنا، هذا كيشوف هذا، حيت كاين الفقر في المغرب بزاف ماشي شويش، ولكن حنا نحاولوا اللي عنده الكثير يباع يحيد واحد شوية القليل من داك الشيء اللي عنده ويعطي للفقير. علاش؟ لان باش ما يحسش حتى هو مسكين بالناقص. شنو دابا باش معروف هاد المغرب وفيه زعما بلاد المسلمين وكذا، باش معروف؟ هي خص الانسان صداق، يخرج العشور، يعاون الفقراء، يعيد الارملات ويعاون دا، فهمتوني؟ وهنا اللي يجي يعاون، انا خوتي جبرتوني عنطين هاد السيد، اخاي عتعاون المرضي ديالي شبار وعاون ديك الشيء صافي، ما يشوفك حتى شي واحد. هذا هو الخير اللي كنعرف. ولكن حاجة وحده، الا كنت عتعاون مثلا عتعاون تينا وعتوري يعني الناس تعمل فيديو، حاول مثلا هذا الفيديو هذا نحطو فيه compte السيد، خوتي هذا ال compte السيد، يعني اللي بغى يعاونو. كنشوف شي هادشي اسف الشديد ما كنشوفش هادشي هذا مرة. علاش؟ لان كل واحد، ما عمري شفت شي واحد نزل compte شي واحد مرة، قليل قليل. شحال وانا كنتفرج، اقسم بالله شفت ديك قبيلاتي ديك كريم الطنجاوي، كريم الطنجاوي العشيور ديالنا، من fans ديالنا وانا من fan ديالو، مشى وصور مع ديك السيد ويعني مساعده، يد المساعده، هذاك هو الراجل كنحق. ولكن للاسف بنادم كيمشي يصور والو اخوتي، كيمشي يصور، انا خوتي جبرتوني في الدار السيد، شنو كيعمل الفيديو؟ طلع les vues، تهلا تهلا، ما كاين لا فلوس. السيد خصو يتعالج اخوتي، الله يهديك. السيد بنو في الحبس، الله يكون في العون. عاد ما تجي تنطلو في الراس ديالو، لا عاون اخوتي وصدقوا، راه الدنيا هادي راه ما دايماش، اقسم بالله اخوتي. ولو اللي قدرتو، راه ديك المتشردين في الزنقة لو كان مساكن لقاو المساعدة راه ما تجبروش متشرد في الزنقه، تجبرو لابس بحالنا بحالو. راه شوف ديك المتشرد راه اقسم بالله وجيتي تقصيه راه عاد اسباب اللي خرجوا مسكين الزنقه، ماشي حاجة وتشرد. ولكن مع الاسف العوين والو في المغرب قليل، تا مسكين بنادم كتدق به هذاك pauvre كيتعذب وكيبكي وكي هذا، وعاد يعمل فيديو، واذا كان شافوا فيه تا مسكين كيبكي عاد كينوضوا يعاون. علاش ما تعاونش في الاول؟ علاش ما تعاونش في اللول؟ ما شاء الله اخوتي، اقسم بالله الا فيما كنشوف شي فيديو، ما كاينش شي فيديو بعدا اللي يفرحك في هذا المغرب مره. اي الفيديوهات اللي لا حول ولا قوة الا بالله، والله القلب ديالنا رجع فحمه صاحبي، اقسم بالله. ما هاد المناظر اللي كنشوف، اقسم بالله عود حنا نستروا ولا كنزيدو نكبروا الموضوع، كيكون قاد داير كيرجع الموضوع قد الفضيحه. ايوا خوتي، الشكوى الله وصافي، والله هادشي اللي كاين. المهم الاخوان ديالنا، كان هذا هو الفيديو، تبارك الله عليكم، بارطاجيو معنا باش الناس توعى وتعرف وتعاون.